بكم في درس جديد على قناة Learn English with Luna. اليوم هذا فيديو خاص بالمبتدئين، يعني الناس اللي باش يتمكنوا انهم يتبعوا معنا الدروس القادمة خاصهم يكونوا عارفين الاساسيات او لا the basics. المهم شنو غادي نشوفوا في هذا الفيديو؟ غادي نبداو بايام الاسبوع والاشهر، الارقام وحتى الحروف. غادي نعرفوا حتى كيفاش نقولوا التاريخ باللغه الانجليزيه وشنو هما انواع الارقام في اللغه الانجليزيه. هادشي كامل غتشوفوه، بقاو معايا. ايام الاسبوع، اليوم هو day وايام الاسبوع هي كالتالي: the days of the week are Monday اثنين، Tuesday ثلاث، Wednesday الأربع، هي كتكتب بدي Wednesday، ولكن لنطق أسهل ما كتسمعوش بزاف هذيك دي. Wednesday، Thursday خميس، Friday اللي هو الجمعة، السبت Saturday الحد، Sunday. وغادي تلاحظوا باللي Saturday و Sunday كيتشابهوا. كيفاش تفرقوا بيناتهم؟ عندي واحد تقوليبه بسيطه كنديرها باش نعرف. Sunday فيها كلمه sun، والsun هي الشمس. داكشي علاش تنقول مع راسي نهار الحد كتكون الشمس وكنمشي نجري كندير سبور وكنبقى عاقله ان Sunday هو الحد. لا شكر على واجب. دابا نشوفوا كيفاش كنقولوا الاشهر باللغه الانجليزيه. الشهر هو month، هذيك تي اتش ما تخلعكمش، راه هي الثاء المعجمه ديالنا. month بحال ملي كنقولوا تعلمون. months يزيد لها اس، ما تخافش. month شهر، months اشهر. الاشهر هي كالتالي: the months of the year ديال العام، السنه year هو كالتالي: January شهر واحد، January، February شهر جوج، March شهر ثلاثة، April شهر أربعة، May شهر خمسة، May، June شهر ستة، July شهر سبعة، August شهر 8، September شهر 9، October شهر 10، November شهر 11، December شهر 12. شفتي شحال ساهلين؟ خاصك غير تعرفهم وتعقل عليهم بالتتابع. نقول لكم واحد السر، انا لحد الان مازال كنتلف في الاشهر. ما عرفتش علاش كنتلف على الاشهر بالفرنسيه، بالانجليزيه، بالعربيه. شي مره ما كنعقلش شي مره عليهم. يعني مثلا شي واحد فاش تيقول لي قولي لي الاشهر كنتلف، ولكن كل شهر عارفه شنو سميتو زعما بوحدو. دابا غادي نحتاجوا الارقام، شي حاجه مهمه بزاف. الرقم هو number ياك، هو الرقم. غير اللي خاصكم تعرفوا بلي الارقام في اللغه الانجليزيه مقسمه الى قسمين. كالقول cardinal numbers هما 1 2 3 55 99، هادو cardinal numbers. وعندنا القسم الثاني اللي هو ordinal numbers. هاد ordinal numbers اشنو هما؟ ببساطة هما الأعداد الترتيبية. وإذا لاحظتوا عن قرب ordinal كتعني أو جاية من order هو الترتيب، يعني ordinal هي الترتيبية. هاد الأعداد الترتيبية شنو كتعني ببساطة؟ فاش تكون عندك واحد لائحة من الأشياء، وهاد اللائحة من الأشياء كتبغي ترتب أو تعطي بلاصة لكل حاجة فيها. مثلا عندك واحد اللائحة فيها 12 ديال التلميذ، بغيتي تقول هاد التلميذ هو السادس ولا هاد التلميذ هو الاول ولا رقم 12، غادي تستعمل الاعداد الترتيبيه اللي هما ordinal numbers. دابا فهمتيهم؟ اجي نقراوهم.
cardinal numbers نبداو. غادي نبدا نحسب لكم من 1 حتى ل20 ومن بعد غادي نعرفوا الاعداد ولا الارقام كيفاش نقولوا لهم من 20 حتى ل 90 وديك الساعه غتعرفوا بسهوله كيفاش تكونوا 21 24 25 لان باللغه الانجليزيه سهله. 1 واحد 2 جوج 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9 10 10 نمشيو ل 11 بيان سور نمشيو ل 11 11 12 12 11 11 12 12 13 13 دخلنا لواحد القواعد بوحدها دابا 13 13 14 14 15 15 16 16 17 17 18 18 19 19 20. الا لاحظتوا فاش كنبغيو نحسبوا من 13 حتى ل 19 كنزيدوا تين تي اي اي ان. هادشي غادي يعاونك باش تعقل على الاعداد وكيفاش تحسبهم وخاصك تعرف باللي ماشي ديما كيبقى عندنا رقم كيما قريناه. يعني مثلا 15 ما قلناش 15 عندك دير هذا الخطا 15 بالنسبه للاخرين كيبقاو كيف ما هما. مثلا عندك 14 16 بقاو كيف ما هما. كاين اللي كيتبدلوا كاين اللي كيبقاو كيف ما هما. كيفاش شفتوا معايا كنوريكم هذا الشيء اولا كنتعطل فيه باش تعرف كيفاش تحسب وباش تعرف كيفاش القواعد كتخدم. ماشي ديما صافي غتحفظ، لا كاين شي مره بلا ما تعذب راسك وتحفظ لان كاين شي حوايج كيتشابهوا وتقدر تعلمهم مزيان. اوكي ليتس جو. دابا غادي نعرفوا كيفاش نقولوا من 20 حتى ل 29 21 22 23 24 25 26 27 28 29. بهاد الطريقه كيمشيو عندنا كاع الارقام الاخرين. دابا اجي نشوفوهم. يعني 30 40 50 20 هي 20 30 هي 30 40 هي 40 50 هي 50 60 هي 60 70 هي 70 80 80 90 90. برافو عليك. فراسك دابا راك عارف الارقام كاملين باللغه الانجليزيه وسهل بزاف انك تعرف تعاودهم. علاش؟ لانك تعلمتي او عقلتي على كل حاجه كيفاش كنصاوبوها. الارقام العاديه رحنا عرفناها. الا بغينا نديرو من 11 ل 19 كنزيدو تين تي اي اي تي اي تي اي ان. ولا بغينا نحسبوا العشرات كنزيدو تي واي. مثلا 6 هي 6 60 هي 60 و 16 هي 16. الا فكرتي بهذه الطريقه وكتبتي القواعد ديالك مزيان عمرك ما تلفيهم. شنو الكاردينال نمبرز؟ اجي ندوزو دابا الاوردينال نمبرز اللي هما الاعداد الترتيبيه. اوردينال نمبرز مختلفين شويه. كيفاش؟ عندك الا بغيتي تقول الاول first the first. الثاني the second ثالث the third. دابا واحد وجوج ثلاثة مختلفين. الا غادي تلاحظوا باللي من 3 للفوق غادي يبداو كيتشابهوا شويه. حتى نقولهم لكم عاد تقولوا لي شنو كتلاحظوا. fourth الرابع fifth الخامس sixth السادس seventh السابع eighth الثامن ninth التاسع 10th العاشر 11 11 12th ماشي 12 12 13th 14th 14. يعني هذا الرقم 14 في شي لائحه ولا في شي حاجه اللي انت باغي تحسب من وسط هذاك ال 14. 15th 16th 17th 18th 19th.
20th. هنا تبدلت القاعدة. إلا لاحظتوا قبل من 4 للفوق زدنا TH، وشي مرة كيتبدلوا عندنا الأرقام اللي حنا مولفين عليهم، مثلا 12 هي 12، ولكن إلا بغيتي تقول رقم 12 فشي لائحة تقول 12. خصك غير تتبعهم وتعرف القوالب ديالهم، من بعد يوليو يجيوك ساهلين ملي غادي تستعملهم في جمل. 20th هي العدد 20 في لائحة رقم 20. 30th 40th 50th 60th 70th 80th 90th. يعني إلى مثلا شي مسابقة كانوا فيها 100 واحد ياك، وبغينا نهضروا على رقم 80، شنو غادي نقولوا ليه؟ غادي نقولوا the 80th. فهمتوا علاش كيلاقوا هاد الاوردينال نمبرز؟ برافو عليك، انا عارفاكم قادين عليها. دابا الا بغيتي تقول رقم 22 ماشي غادي تقول 20th second، لا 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 ماشي هكا، غادي تقول 20 second. يعني ملي تيكون عدد مركب من جوج ديال الارقام، مثلا عندك 44 55 88، شنو كتشوف؟ كتشوف العدد الاول اللي هو 80 50 40، ومن بعد كتزيد عليه هذاك العدد الثاني، وهذاك العدد الثاني هو اللي كديروا عدد ترتيبي. مثلا 20 second هو رقم 22 فشي لائحة من 40، مثلا 44 هو 44th، العدد 44 في لائحة ما. فاش نكتبوا التاريخ باللغة الإنجليزية، التاريخ اللي هو date واخا date باللغة الإنجليزية كتعني التاريخ، وتقدر date تعني حتى التمر. اوكي كيفاش نكتبوا التاريخ؟ خاصك تعرف باللي الطريقه باش كيتقال التاريخ، الا سولك عليه شي واحد، الطريقه باش كيتكتب فاش كتكون في المدرسه، ولا باغي تكتبو فشي وثيقه، ولا باغي تكتبو غير انت مع راسك جالس في الدار، كيختلفوا. علاش؟ لان فاش كتبغي تكتب التاريخ كتكتبو بالكاردينال نمبرز، وفاش كتبغي تنطق وتقول لشي واحد سولك عليه صاحبك استاذ ديالك كتكتبو بالاوردينال نمبرز. يس هادشي علاش قريتهم لكم الاولين باش نعرفوا كيفاش نكتبوا التاريخ. حسنا، بالنسبه كيفاش نكتبوه، ديما بدا بالشهر. غادي نقولوا التاريخ ديال مثلا 16 في شهر 4 2019 واخا. كيفاش كنبداو بالشهر، يعني the month، وتنقولوا April اللي هو شهر 4 April ياك. وشحال لكم 16 ياك، 16 كتكتبها بحال هكاك 16 April 16 دير فاصله ودير 2019 2019. ما كاينش طريقه وحده باش نقولوا العام، يعني تقدر تقول 2019، ولكن انا كنفضل الطريقه ديالي المفضله هي نقول 2019. ما عرفتش علاش كتجيني خفيفه على اللسان. 20 19 19 وها انت كتبتي التاريخ April 16 2019. دير هذه هي الطريقه باش كتكتبها. الا جا عندك شي واحد وقال لك what is the date today، شنو تاريخ اليوم؟ what's the date today؟ what is the date today؟ غادي تقول ليه May the 16th 2019. شفتوا الفرق؟ برافو عليك. اجي دابا نزيدو غير الحروف. the alphabet A B C D E ماشي E F G H I J ماشي G K L لبنى L M N O P Q R S T U V W X Y Z. نصيحتي ليك ديال اليوم هي ملي تدرب على الحروف هضر بها مزيان. سمعتيني كنقول واي انت قول واي، هو تقول واي باش تتعلم. واخا W X
بي. مناش خايف، علاش كتخاف من الانجليزيه؟ ما تخافش منها اصاحبي اصاحبتي. بي دي او ام، زرب عليها قبل ما نزرب عليك. هذا هو الشعار ديالنا انا وياكم. نتمنى تكونوا استفدتوا بزاف ديال الحوايج. خليو ليا في التعليق الافكار ديالكم، مرحبا بها في اي وقت. خليو ليا شنو هما الدروس اللي تبغيو تشوفوهم الجايين، وخليو ليا الراي ديالكم على هذا الفيديو. استفدتوا ما استفدتوش، شنو اللي جاكم صعيب، شنو اللي جاكم سهل. ما تنساوش لايك شير، ما تنساوش شارك مع اصدقائك اللي كي يستفيدوا. دير الخير تلقاه. تشاو.